Docteur Harti, je vous ai envoyé l'invitation, vous l'avez reçue? Bonsoir à tous. Donc, on attend Docteur Harti qu'il accepte l'invitation et on démarre, Inch'Allah. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Voilà. Bonsoir. Voilà. Marhaba. Il y avait un problème technique, mais on va y arriver. Il n'y a pas de Non, non, problème. petit à petit, il faut juste réessayer parfois quand ça Voilà. se bloque. Ok. Marhaba, Docteur Voilà. Harti, merci beaucoup. Merci d'avoir accepté l'invitation. دكتورة ياسمينة سي تري جونتي هذه الكلمات الطيبة بارك الله والالتفات فيك. الكرام من أجل التشنج المهبلي. تفضلي أنا معك على كل حال تفضلي. الوغ دكتور انا بغيت نسولك حيت هذا المشكل كيجيو عندنا بزاف ديال النساء في لا فارماسي كتقول لك انا اتزوجت ولكن ما كيمكنليش تكون عندي علاقه مع راجلي. هي الهضره اللي كنسمعوا بزاف هي انا كتقول لك راجلي كيحس براسو فحال اذا انا حيض و داكشي فورسيمون ساكري بزاف ديال المشاكل كو سوا دون لو كوبل. وبزاف د المرات المشكل اللي كيوقع هي ان الراجل في عود يحاول يتفهم لا سيتوياسيون الى لامبريسيون كو خصو يفورسي بور كو سا سباس بيان. دونك ما كاينش داك الفكره باللي هذه واحد المساله اللي سا سباس هنا سي با ان بروبليم فيزيك مي بلوتو ان بروبليم بسيكولوجيك اللي عنده علاقه مع التربيه ديالنا وداك الشيء. دونك ما كرهتش تفسر لنا هذه المشكله دكتور وتعطينا شنو هما الحلول اللي يمكننا نقولوا للناس باش يبداو يتصرفوا بواحد الطريقه علميه وكوريكت. Très bien. أولا كنشكرك مرة أخرى على الالتماسة الطيبة وهذه الاستضافة لأن كما ديرنيامون في واحد الاجتماع لهم بأن حنا كنفكروا قريبا إن شاء الله في تأسيس جمعية ديال التشنج المهبلي في المغرب إن شاء الله نظرا للفائدة ديال هذه الجمعية ونظرا للمشاكل جد المعقدة ديال التشنج المهبلي أو اللي كيقولوا لنا الصحة واللي كنشوفها شي يوميا وكنعيشوا يوميا. لأن ما نساوش أن هذيك المرأة اللي تزوجات وكذلك الرجل راهم حياة، راهم نعم. نواة زوجية مقدسة اللي من حقهم أنهم يعيشوا في أحسن الظروف وأنهم يتعايشوا طريقتهم. إلا كانوا مشاكل لقاو لها الحل بطبيعة الحال، ولكن المشكل اللي كيعيشوه الأزواج ديال التشنج المهبلي هي هذاك القوقعة أو هذيك لونسانت أو هذيك الحاوية اللي كيتسدوا فيها وكيتخبعوا فيها. غادي ندويو من بعد على هذه المسائل، لكن كنا ندويو بخلاصة بواحد البساطة كما عودت المستمعات والمستمعين الكرام، لأن كندويو مع النواة الزوجية دائما في التشنج المهبلي. الأسباب أولا أسباب عدا كنا نقولوا 90% أسباب يعني تواصلية تكوينية نفسية، يعني فيها تربويه. كل واحد تزاوج تربوية ونفسية، يعني موزايك فورم، يعني ملتي فاكتوريال. وكاين أسباب تشوهاتية، مهم. تلقى المرأة عندها مشكل ديال التشوهات، وكاين أسباب كذلك مهم. مهم. ذكورية. مهم. فأنا ببساطة نعطيك كل حاجة بوحدها أو نخليك نعم. لا، نعم. نمشيو إذا حاجه بحاجه هي. حاجة لا بحاجة شوف حنا بعدا غادي مزيانه كيتسمع كلشي مزيان حنا كتسمعوني انا رويدا رويدا نبغيو نوصلوا. وهذا اللايف وهذا لا كابسول اللي كنشكرك عليها تكون علم ينتفع به، لأن الناس معذبين بزاف فو لو نعم سافوار. بزاف كيجيو على داكشي انا عندنا. كيخصني ولا بد نعمل هذا لو سوجي حيت حنا تبارك سي الله نورمال عليك. اول واحد اللي كيجيو عنده سي لو فارماسيان. دونك كنشوفوا ولكن حنا كنقدروا ننصحوا ونقولوا بلي فوالا سالير ديتر ان فاجينيزم ولكن داكشي خصنا ولا بد نوصيهم يمشيو عند الطبيب باش يتبعوا. تماما كما دويت ديرنيامون في واحد الجلسة، خص يكون واحد المساعدة للجميع، لأن التشنج المهبلي راه ماشي في المغرب، راه في اليونان، راه في هي روسيا، راه في أمريكا، دول العالم كلهم. راه في أمريكا بحث يعني واحد البحث يلاه قريب وصل ل 17% ديال حالات التشنج في الولايات المتحدة الأمريكية. وهذه سيت اون ايتود تونجيبل كريديبل، يعني ما نعم. نشوفوش بان غير راه لو ليبرتيناج بدنا نفهموا او ليديوكاسيون راه ما عندها راه هناك اشياء
اللي يعني كيصعب اننا نفهموها، نظرا لان السيده في الليله ديال الدخله ديالها ما كتكونش منتظره نهائيا داكشي اللي غادي يوقع لها. فنرجع في الاسباب باش نكونوا يعني براتيك. هناك اسباب تشوهاتيه، كتلقاي المهبط ديال المراه اما في واحد الحائط نعيطوه ليمين سكليرو تيبيرو، هذا تشوه، او كتلقى واحد الكلوازون، واحد الجدار داخلي لمهبط المراه، لكن بارابور هذا ليمان، كيكون لا الايمان لا اللي كيكون جدار قاصح داخلي بنو. ديال لا ليمان بوحدو، سي ليمان سكليرو يسالي عاد دابا. هو اللي كيقولوا صبحه، يعني ليمان يكون بكاره، السمك ديالها غليظ، يعني وصعب ان الراجل يدخل المراه ديالو. هذا هو ليمان سكليرو. سي راغ، هو نادر، سي اكسبسيونيل. وفي 30 سنه التكوين ديالي زعما الضعيف عمري ما شفتو شخصيا كطبيب يعني ديال النساء وديال التوليد والتطبيب الجنسي. ثانيا هناك الحائط، كتلقى مهبل المراه حائط الوسط ديالو، حائط يعني وانت اللي كيقسم المهبل على جوج، اللي اما الا كان السمك ديالو لطيف يمكن العلاقه تكون وما يكونش تشنج، ولكن الا كان سمك غليظ مستحيل. لكن هذه المساله كتعطي الام يستحيل فيها العلاقه الجنسيه، وليس تشنج، وانما هو تشنج كما نقولوا ان فوفاجينيزم. ليس داكور. التشنج حقيقي، انما هو الالام الناتجه على ذلك التشوه، يعني البنيه اللي عند المراه اللي كيجعل انها غادي تتالم في العلاقه بغير ان عندها تشنج. يمكن يكون هذا التشنج وعندها تشوه، على كل حال المساله نادره، لكن هذه المساله هذه كتسمى انفوفاجينيزم، الم ناتج. ثانيا هناك واحد الحالات ديال التشنج يعني الفوفاجينيزم كذلك الذكوريه، كتلقى الراجل هو اللي عنده مشكل، قذف سريع معقد، فشل معقد، يتأقلمان في تلك النواة الزوجية. كتبقى هي خايفة، ما كتعرفش، كيتقلق، هو عاوتاني كيتخلع، كيشوف راسو إلي فرستري، إلي انكاباب، ما قادش، هناك ان بلوكاج، هناك يعني واحد الجمود كيوقع له، وما يعني كايناش لا كومونيكاسيون دون لو كوبل، يعني هذيك واحد الحاجه اللي هو ما يقدر يهضر معاه وهي ما تقدر تهضر معاه. صعب رغم الثقافة. تيجيوني نعم. طبيبات، كيجيوني صيدليات، كيجيوني أساتذة، وحدة ما قارياش، راه رغم الثقافة والتكوين والقراية، فالإنسان بحال تطرش، ما كيعرفش شنو واقع له، يعني تيكون خايب. هي لي بيرسون تيميد كتلقاها نعم. قارية واعية وتبارك الله مثقفة، ولكن الشخصية ديالها هشة، وإن كانت قوية في القراية ديالها وقوية في اللبنة ديالها في المجتمع، ولكن التكوين ديالها الداخلي الانتيميتي والتصرف حاجه. ديالها تيكون لين، تيكون يعني لين في واحد الليونه. اذا هنا الحاله هذه تتاقلم وكتخاف انها تتحرك اكثر من اللازم، كتولي خايفه وكتتزير، تولي هي خايفه، فكتبقى سنوات. عندي حالات ديال 5 سنين 7 سنين تنقولوا تشنج مهبلي، وليس تشنج مهبلي، وانما تشنج ثانوي ناتج على مشكل ذكوري، يعني غير وارد، يعني غير معروف. هادو جوج حوايج، وهذه المساله الذكوريه كتمثل 15% ديال الحالات، شنو واو. الواقعيه؟ سي كون سي اكسيسيف. وي عاد كيجي اكزاكتومون. التشنج. نعم، اكزاكتومون سي بوكو، زعما 15% سي بوكو. سي بوكو. داكشي علاش دكتوراه خاص فين يكون مشكل ديال التشنج المهبلي، خاص تلك النواة الزوجيه تمشي عند طبيب مدقق، الطبيب الجنسي. هذا هو رساله نوصلوها، يعني تشوف طبيبه او طبيب، ولكن نحاولوا حنا كاطباء ديال النساء، كنقول هذه رساله قلتها في المؤتمرات، يعني بنيه ديالنا حسنه كطبيب فعلا. اننا نقدر ندخل ونعاونها، ولكنني طبيب في النساء ولست طبيب التطبيب الجنسي، فما نقدرش نتبع هذه السيده هذه. جو فيرم لا بارونتيز يعلى في الاخر الا بغيتي. نعم. انما التشنج اللا ارادي الحقيقي السبب ديالو هو التكوين. يعني كتلقاي مثلا، نعطيك امثله، عطي اها. مثلا بنيته عايشه في واحد الجو عائلي قاسي، الاب قاسي. انا لست هنا باش على رجال خايبين العائلات لا الزوينات ولا لا، بالعكس، حنا دابا كنحاولوا نحن نفيدوا الناس هنا. كونتخيغ. فوالا حسن انت نيه كلشي. دكتوراه تبارك الله عليك، وباغي توصلي واحد الرساله، وكنشكرك على هذه اللبنه الطيبه. فالهدف ديالنا يكون احترام، توازن، تمازج، يعني محبه، وئام، سؤدد بين الزوجين. اذا نعم. تيوقع مشكل بان البنت كتشوف باها خشين، تيجي كيشرب واعر، كيدابز مع امها، كيضرب امها، كتنفر، تتاثر، يعني لا شعور ديالها كيولي جد متاثر ورافض تلك الهيمنه او الغطرسه الذكوريه. اذا تتولي عايشه في هاجس، يعني واحد النوع ديال المناعه اللا اراديه. النهار اللي غتبغي تزوج كتحماق على الزوج ديالها، كتحب الزوج ديالها، كتقدر الزوج ديالها، ولكن لا الشعور ديالها لا ما يتحملوش، وكيخاف منه، لان الماضي او داكشي اللي زعما اون فورماتي لانكونسيون، يعني قننا لا الشعور ديالها، كتولي انها تولي
يعني شيء يعني لا شعوري كتتزير وكتخلع لان هو كيسيطر عليها. هذا سبب من الاسباب. هناك سبب ثاني، يعني التربيه القاسيه. الام كتقرص بنتها وتضربها، عندك الصلاك ولا الدراري كلهم صلاك، انت علاش قضيتي على هنايا، وتضربها ومشيتي تقرصها في الفخاط ديالها. كتولي خايفه، كتولي كتزير وخايفه في الحياه ديالها. هناك سبب ثالث. هناك نصيفط رساله للاستاذات ديالنا الاجلاء والاساتذه ديالنا، يعني في التكوين ديال الدراسه، البنيات الصغيورات، انهم في يجيهم بيبي كتلقاها كتحكم وكتزير مسكينه، كتزير العجان ديالها او كما كنعيطوا يعني البيرينو ديالها، الحوض ديالها، وكتزيرو وكتدخل كبشها وكتقول استاذه استاذه، ولا جلسي تماك حتى لا ريكرياسيون. وبعد الخشونه اش كيوقع لها؟ كتبقى خايفه ومزيره راسها، والخوف ديالها كيجي من هذاك العجان مزير. الوقت اللي كتبغي تمشي للبيبي صعيب اون جينيرال الي بلوكي، كتبلوكا. لماذا؟ سي اون لان كونتراكسيون انفولونتير ديجا. تيولي داكشي فوالا. اش كيوقع؟ تيولي مع المده هاد البنيه اي حاجه فيها خوف كتدخل كرشها وكتزير لي رولوفور ديالها، يعني الالياف ديالها او العضلات ديال العجان ديالها او تلك الشبكه ديال العجان، وكتبقى مزيره وخايفه. اذا تيولي ان ريفلكس كونديسيوني اللي كيتكون ناتج على الخوف انني بيبي في القسم او نقول للاستاذه. لكن الوقت اللي غتبغي تزوج ان جور، الا خافت شويه او شي تخوف جا او قالوا شي حاجه، تقدر هذاك لو فينومين يبان، يعني لو مون دو ليزبيرغ غادي يبان وكتزير. كاين عاوتاني كتسمع بعض الاشياء، مثلا سمعتي بنت جارتنا تزوجات، الله يعطيها السعاده، اين سعاده، مالك لاله، هذاك اللي تزوجات بها اكثر من البغل، مالك علاش وقع، راه دخل بها افكار كملت في لي كتولي. زورجونس وطرالا. فوالا، ومشات وتخيطات ووقع ما وقع، وكناخذوا حاجه تقبل الابره وكنردوها سفينه، كتولي اشياء. اذا اش كتوقع لهذه الفتاه رغم الثقافه ديالها؟ اكانت صيدليه، اكانت طبيبه، اكانت استاذه، اكانت مراه في الباديه سبق واحد ذاتها هي ليبونج اللي ضمير. بقات كتجمع داك لي زانفورماسيون فوالا، نيجاتيف. ليبونج كتجمع داك الشيء ولا شعور، لا شعور. هنا ينبثق، هنا كيبان التاثير ديالو. وقت ديال الليله كتولي خايفه، يعني خوف، يعني هلع، يعني واحد الليل مدلهم، يعني كتشوف سواد ما كتفهمش واقع لها، يعني وحتى الراجل ما كيفهمش واقع له. اذا انا عطيتك يعني وي ديما وي بس نقولوا بانه مشكل نفسي الاول، لا، هو مشكل تكويني سلوكي اللي يمكن النفسيه تزاد وتتراكم ويولي المساله تواصليه معقده مع الزوج. تفضل يا دكتوره. اذا الحاجه اللي خصنا نقولوا دايوغ كي تري امبورطونت، سي بور سا كو كنت باغي يا دكتور البوان دو فيو ديالك باش تفسروا للناس، سي سورتو داك لو بوان باللي كاين اللي كيقول لك لا وخصك تقتنع وخصها ترخي راسها وخصها تعمل، ما كيتقبلوش داك الفكره باللي هذاك واحد لا كونتراكسيون انفولونتير، وباللي واخا هذيك السيده تحاول تقنع راسها باللي واخا داكشي غيمشي بشويه، كيكون داك الخلعه، لان بحال اللي قلتي سي لو سو كونسيون ديالها اللي خدام عليها. دونك كتجبر، هي كتكون في ذاك الحاله، وفي نفس الوقت سواء كتجبر الضغوطات من الناحيه ديال الزوج ديالها اللي كيبدا يفورسي لا خصك غير تصبر، لا سافالي، كيزيد يكفس الحاله. سواء اذا عاودت مثلا ليماها ولا لختها ولا شي وحده صاحبتها شي وحده من العائله، حتى هما كيبداو الضغوطات وما كيفهموش، لان شحال من المرات هذا واحد الموضوع حنا عارفين باللي في واحد المجتمع اللي لي طابو بزاف، واللي كلشي عندنا حشومه، ولو هذيك حشومه شحال المرات هي اللي كتخرج على الناس. لان اذا واحد السيده هضرت مع يماها، هضرت مع اختها، هضرت مع الطب ديالها، هضرت مع الاستاذه ديالها، يمكن تنصحها. باغ كونت مالوغوزمون اذا خليناهم ومشاو اتصلوا غير بشي صاحبتها، تقدر تكون داك صاحبتها تنصحها شي نصيحه ماشي هي هذيك، تمشي تقلب واحد لانفورماسيون في انترنت. واللي كنقولوا شحال المرات للناس هي ان انترنت اللي عندك مكتوب راه انت ما عارفش هذاك اللي من اللور واش كيبيع الشفنج ولا كيخيط الرنده، ما عارفين شكون اللي من اللور. دونك il faut toujours chercher داك لا بون بيرسون اللي غنطلبوا لها داك النصيحه. ولكن الحاجه الوحيده اللي بدا الناس خصهم يتقبلوا هي ان هذيك لا كونتراكسيون اللي انفولونتير، هذيك السيده ما باغياش، سادير elle ne peut pas gérer داك لا كونتراكسيون اللي كطرا لها. اذا سي لو سو كونسيون ديالها اللي كيعمل داكشي. دونك لو فيت نضغطوا، لو فيت يغوتوا، لو فيت يكون واحد لو كومبورتمون اغريسيف pour essayer de la pousser accepter، راه داكشي عنده واحد ليفي كومبليتومون كونترير اللي في سويتو. تماما تماما، متفق معك. وما نساوش نعطي واحد الرساله ثانيه. لان الوقت اللي كنشوفوا المراه اللي عندها مشكل ديال التشنج المهبلي، ما نساوش الزوج اللي كيتعايش واللي كيتاقلم بمراره
لان حتى هو كيتعذب، هي كتعذب هذه المساله ما نساوهاش، لكن ذلك الرجل يتعذب. هنا عندنا جوج ديال الانماط ديال الزوجين على كل حال. وكنشكرك على التفسير ديالك عذابات، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. نقولوا تبارك الله عليك، غتولي سيكسولوج ديالنا في طنجه ان شاء الله. الله يوفقك يا دكتوره. لا، هذو من اللبنات الطيبه، لان كل واحد فينا يدير واحد اللبنه خفيفه ميسوره، راه لا تهني القليل فان الجبال من الحصى. راه خصنا في المجتمع كله يتقاتل ويتعاون تطبيق. كما كنذكروا جمعيه قريبا ان شاء الله، بحال هذا اللايف، دوطخ لايف، جلسات، لان بزاف الناس معذبين وما عارفين شنو غيديروا. ما نساوش بحث ديال واحد البحث لقيته في الاونه الاخيره، ان قبل من كورونا ان بلجيكا داروا بحث على الناس اللي عندهم مشكل جنسي وبداو على من الناحيه الذكوريه يعني الرجال، فلاحظوا على سنتين وصوروا، لان عندهم يعني داكشي مقنن قانوني، يعني دراسه ما كتبين شكون، ومن بعد كيجيو مع السنين كيقولوا لي هذا لا. شنو بينوا؟ ان الراجل كيجي بعض المرات 3 4 5 المرات حتى العياده ويطلع وما يوصلش بشي بحاله. لاحظ هذه بلجيكا. فما ادراك هنا في المغرب، حنا في المغرب لسنا متخلفين، هناك تقاليد، هناك الحشومه. تصور الراجل دابا يمشي يقول لها لا انا ما نقدرش ندخل بها. واش انت راجل عباد الله؟ واش انت راجل؟ حشومه تقول هاد الهضره. خوك صغير منك تزوج تبارك الله عنده 2 داير، ما تقول هذا؟ هي كذلك ياك ما راه ماشي ماشي عذراء. صباره. ياك ما لا بغي الصبر، ياك ما ماشي عذراء، انما ماشي بنت يعني عزبه راه بالعاني كدير داكشي وكتهرب وتخلي داكشي مع الايام اكسيتيرا. وشنو كيوليو هنا؟ الزوجين يتاقلمان على 2 المحاور، اما انه كيعيش هو وياها وكيتقبلوا الحاله بمراره، بعذاب، بألم. يعني الله كيشهد، شفت الآونة الأخيرة حالة واحد المدينة 17 سنة تشنج، 17 سنة، ولدات يعني شربات الماء ديالو يعني علاقة صحية، ولدات جوج وليدات وبقاو مجتمعين بيناتهم. فقلت له حدا يا أخي بالله عليك كيفاش بديتي تفر مع هذه السيدة؟ أنا بغيت نشوف يعني بيان سور لوتر كوتي. فبدات تبكي، قالت له شحال ما كنقول لك طلقني وتزوج. الناس مسكين كيبكي وكيعنقها وبس لا راسها، قال انت من اطيب خلق الله والله غنبقاو هذا طول حياتنا. ف... فالحمد لله يعني قمنا بتوفيق من عند الله ودرنا حصص وبيوفق هو دخل بها الحمد لله. لكن باش نبين 17 سنه ومثقفين وقاريين يعني، وماشي حاله واحده 17، هناك حالات اخرى 17 16 15 سنين. يعني هاد الازواج تتاقلم وكيتعايشوا وما يقدرش يقول للعائله وما راضيش. بيان سور هي عاوتاني وكيعيشوا هذيك المره وتيبقاو يعني فاش كيجيو عندنا اكثريه الوقت اللي كيقولوا وليدات اللي ما عندهمش او عندهم وليدات، ولكن نظرا للحاله شافها شي طبيب وشاف الحاله هنا كيصيفطوهم لنا، لان يمكن دقوا باب وداووا اللي عليهم ودابدوا على في الاخر وقعوا بعض الاخطاء مسباليه، تصرفات ما خصهاش توقع باش ما نطيحوش. باش نبين لك المحور الثاني هو المحور اللي تدخل فيه العائله. واش تشوفي اذا دخلت العائله كلشي كيولي طبيب، كلشي كيعرف. وي في الاونه الاخيره جاتني حاله من واحد المدينه جاو 10 بهم، 10 ديال الناس وكجابوا المدينه كلها 10 الناس. فخرجت كلشي خليت لهم دابا مع كورونا ما يدخل، وخليت الزوجين ودويت معاهم لان وصلوا لحالات ديال الانشقاق، لان ما فاهمينش واقع لهم. العائله كتقول كاع تخطات شي حاجه وتبعناهم وفسرنا لهم. لان المشكله دكتوره اقرا باسم ربك الذي خلق، سعدات اللي ربي وفقوا قرا، سعدات اللي وفقوا الله قرا، علم نور. فالعلم ديالنا فكما مصيبه. لا الجهل مصيبه. فكيجيو يعني تشوف الحالات يعني هيستيريا، وكنشوف كنتألم على الحاله ديال الزوجه كيفاش هي حتى تدخل بها الرجل بعد. اي حياه، اي مشاعر، ولا غتبقى ماركي حياتها كلها. نعم. وكتجبر داك لو مومون اللي عايشي فيه داك الزوج صافي دوفوار خصها تأديه وصافي، لان دائما غتبقى تفكر هذيك اللحظه اللي عندك حلا في حياتها. ودايوغ هذا هو المشكل، لو فات اللي كنقولوا حنا دابا تقريبا 2022 وباقي الان ما كتجبرش لو كوبل فورمي بدو بيرسون. بحال اللي قلتي دابا ان تروك هي با بلوز انتيم كو لا سيكسواليتي دان كوبل، ويجيو 10 الناس باش يهضروا عليه. يعني واش كتكونوا ب10 بكم معاهم فاش كيكونوا مون انتيميتي؟ دونك واحد الحاجه اللي شحال الناس ما كيبغيوش يتقبلوها، اي سي اون رياليتي هذه ما فيها لا حشومه لا طابو، سي كو
دي كوب اللي كيكونوا هاد المشاكل راه كيكون فحال ان كوب في كوكوت مينوت، كيبداو من بعد على اي حاجه كيلبشوا بعضهم. علاش؟ لان هادوك المشاكل اللي كينوضوا يدبزوا عليهم ماشي هو لو فري بروبليم. لو فري بروبليم راه واحد اخر، ولكن كون ما خصناش نهضروا عليه سوا باسكو هي عندها هاد الحاله الفاجينيت، سوا باسكو هو كاين مشكل ديال ليجاكولاسيون بريكو، سوا باسكو لي دو. دونك كيتلاقاو بزاف دي سيتوياسيون. دونك اش كنعملوا؟ هاد المشكل كنغمضوه على عيننا، ملي كيبدا يوصل داك الليل كيبداو مشاكل، ولكن كنبداو ندبزوا على اي حاجه تافهه اخرى باش نخبؤوا لو فري بروبليم اللي كاين. يا ولا لا دكتور؟ تماما تماما، يعني الكلام صح وتبارك الله عليك، يعني تفسير يعني ميسر وبسيط وببساطة، يعني كتوصل رسالة. إنما بغيت نزيد واحد الحاجة مهمة سنفهموها. هاد الأزواج وقت كيجيو المشكل ديالهم هاد العائلات بزاف هما أجل الوليدات. تيقولوا كيفاش زوجتونا هاد البنت وهي عندها هاد المسألة هذه، أو كيفاش زوجتونا هذا الراجل وما قادش يدخل بها. هذا هو المشكل. وتيبقاو عايشين في واحد الحيرة، في واحد العذاب. تصوري كان جاني واحد لو كوبل في واحد الوقت معين، ان الرجل فلاح تبارك الله عليه، لكن ما قاريش وما فهمش، يعني ما نعذرو، لكن تصرف واحد التصرف فيه اشمئزاز، فيه نفور، وفيه عجرفه. خصو الزوجه ديالو يعني يدخل معها في اي بلاصه فين كندخلوها، في الترويض، لان الترويض خصو تكون بوحدها. انا ما غنخش بيان سور. معها، ولا لاسيستون ديالي ولا لي زاسيستون ديالي، ولا الزوج. ولكن كيفاش تستولوا وهي كتقول لي مسكينه، كتقول لي يعني القريه كلها كدوي فيا انني مسكونه، انني وكتبكي كتقول لي انا كنفكر نمشي لهاد الدنيا. يعني سودت الايام، يعني اشمأزت لها الحياه، يعني انذطرت الايام، يعني هناك واحد الاكتئاب خطير الحياه ديالها. ما نساوش شحال وحده مشات الله يرحمها يعني بيان سور. بالتشنج المعدني. فهنا حنا كنحاولوا يعني لا لونغور دون ديالنا ديال الكلام انها توصل على كل حاله حاله، وكل نواه مختلفه، ولكن كيكونوا نواه مثقفه وقاريه وواضحه اش كدوز احسن ضوء. كتكون نواه قاريه كذلك، ولكن كتلقى واحد النوع ديال العجرفه الذكوريه. كاين هاد الحالات كنشوفوهم الحمد لله ولات نادره، نظرا الحمد لله للبلاد ديالنا، نظرا التواصل اللي ولا اجتماعي، نظرا الحمد لله يعني الكفاءات المتواصله بين الزوجين. فاحنا لا بينا وحده ونواه وحده ومصلحه وحده، ولا بينا الامه وحده. فكفى من القال والقيل او لو موفمون فيمينيست لو لا تخوازيام اله. موفمون، حنا كنبقاو نعيشوا حياه نواه سليمه زوجيه. فالمساله يعني كيعيشوا واحد النوع ديال العذاب وكذلك الرجل. لكن باش نختم هذا بوتيت بارتي اللي بغيت نقولها، ما نساوش، كنعاود ناكدها وقلتيها قبيله، راه حتى حنا المجتمع كنظلموا هاد الناس. لان اكزاكتومون. شنو يوقع؟ تيوقع اولا شنو قلتي قبيله تبارك الله عليك، راني قيدتها هنا. قلتي بان وخلاص باك كمان بهلان وخفي تيجوني من عند طبيبات شافوا بنتي حشومه. الطبيبه كتقول انا ما اكس، هي الطبيبه اكس، يعني تدوقها في شي مدينه او في شي بلاد. حشومه شاد البهلان، خفي راسك، ربي يعطاك الزين. ما لا هي عيبه؟ هاد سمعت كلام كثير، او كتقول الوالده ديالها زول فاطمه ساعات كيجيو البهلانه عندنا بنتي. دكتور عارفه. لا هادشي كفاءه لا. لكن تصوري دابا انت دكتوره انني انسان يعني كان عندي، لا نعاودها لك، هذه حقيقه لا عشتها. لا. كنت باريس، وكان عندي سفر لفرانكفورت، غنمشي لدارمشتات، يعني شي التزام بعد هايدبرغ شي فورماسيون. وشنو وقع لي؟ جيتي سبيسياليست اون 4 اني ديال التطبيب النساء والتوليد في بوردو. فوقعت لي في الطريق باراليزي فاسيال، يعني وقع لي هاد عارفه باراليزي فاسيال. ريغوري. فالالام، فوالا الفريغوري تو تافي. وهذه دونك واش مي فين وصلت لالمانيا، مشيت للصيدليه ابوتيك في الصيدليه، بغيت ناخذ دواء، قال لي ممنوع. قلت له لماذا؟ قلت له ها لا كارت ديالي كطبيب، انت طبيب في فرنسا ولست طبيب في المانيا، وانا احترمه. لابد تمشي عند طبيب ويشوفك ويكتب وصفه وانا نعيطوها لك. انظري الى هذا. فما ادراك الوقت اللي كيكون عندنا التشنج مهبلي وكنمشيو عند طبيب او طبيب وكنقوموا بعمليه جراحيه ديال ديال البكاره ديال السيده، اذا كانت نيتها حسنه شحال هذه كنا كنديروا هذا الشيء، كفى الله شر القتال. ولكن دابا الحمد لله بلادنا تقدمت، الحمد لله هناك كفاءة في الميادين، هناك اطباء ديال الجنس، فكفى اننا نقبطوا ونديروا جراحه على البكاره. ونسينا اولا المشكل ديال الرغبه ديالها اللي مشات، النشوه ديالها اللي معذبه ولا سطحيه لا داخليه. ان الرجل معذب كذلك يقدر صعيب باش يدخل بها من بعد. باش تفهمي هادشي يا دكتور، راه المشكل ماشي نو التشنج. هيا سي ان 50 تو. هيا 50 نو، هو عاوتاني تولي خايف انه ماشي بالمستوى. فاحنا بعض المرات نكونوا السبب.
يعني لا نقاش ولا جدال، لان مشات لي كيكتب لها، مشات لي كيخطط لها، كنشكروه دار اللي عليه ودار دعاء، حنا نكونوا دائما ايجابيين. مشات عند طبيب نيته حسنه دار لها جراحه، من بعد تقول شنو كتقول هذه السيده وهذا السيد؟ جوج حوايج، اما نقولوا العائله ونتشتوا، اما سوف نتاقلم ونعيشوا وهادشي اللي عطاه الله. اذا علاش ندخل كل البيبان خصوصا الباب التطبيبيه؟ الباب التطبيبيه ما كنداويوش تشنج المهبلي بالجراحه ديال البكاره، لانه مشكل ديال العضلات. ولا بغينا نفتحوا خصنا نفتحوا جوج حوايج، نفتحوا لا الشعور ديال السيده كيفاش غنفتحوه، وخصنا نفتحوا يعني لو رولوفور دو لانوس، هذاك لو بيريني، هذاك الحوض، هذوك الالياف، هذوك لي موسك قاصحين، هنا نقدر ندخل بها. اذا ما نقدروش نديروها، فنخليو لكل عمل عمل. الوقت اللي تجيني حاله عندك في الصيدليه تبارك الله عليك، او عند واحد الطبيب تبارك الله عليه، او فشاف مشكل ديال التشنج، يصيفطوا عند طبيب في المدينه ديال التشنج المهبلي، اي طبيب ديال الجنس. تفضلي يا دكتوره. هكا انا كنظن دكتور بون حنا هضرنا دابا على هادشي، مي انا علاش جانسيت باش نعمل سو جونغ ديال هاد لي لايف اي تو، لان كنظن هاد المشاكل هادو كاملين مسؤوليه ديالنا كاملين. يعني انا في الصيدليه، انت كدكتور، ولكن هذه كتبقى مسؤوليه ديال الوالدين، مسؤوليه الاساتذه، مسؤوليه كل شيء. علاش؟ لان اذا جينا نشوفوا هادو مواضيع اللي ما كتهضر عليهم في شي مومون في الحياه ديال الدراري. تاع ملي كيوصلوا لسن المراهقه، وملي كيبداو الجسم ديالهم يتبدل، وملي كيبداو يشوفوا بلي شحال الحاجات تبدلوا فيهم، الوالدين ديالهم سي حشومه نهضر على هذا الشيء. يعني ما كاينش داك لو ريسبي ديال لو كور، ما كاينش داك لا ريكونيسونس ديال نعرف الجسم ديالي شنو فيه. ديال مثلا البنت يمكن لها تجلس وتهضر مع يماها وتعرف شنو اللي عندها هي، غير ملي كيجيو لي ريغل البنت سي داكشي بشويه وعندك وخصو يتخبى وسي لا كاتاستروف واذا تعطلت ما جاوهاش كيبداو يقولوا اذا فيها شي حاجه. علاش عملت 14 عام وما جاهاش؟ علاش؟ بارابور الولد سي لا ميم شوز. دونك فينالمون كتقول هي توت اون مونتاليتي سور لاكيل خصنا نخدموا. مي ملي كتمشي مثلا البنت عند الطبيب، ما عندهاش الحق تجلس بوحدها مع الطبيب وتهضر معاه. اذا هاد البنت لمن عاد تسقسي من يمكن لها تهضر. بالنسبه للولد لا ميم شوز. اي دايوغ سو ني با لو سوجي ديالنا، مي جيسبر كون اون بارلورا ان شاء الله. حتى لو بروبليم د ليجاكولاسيون بريكوس ماجي من داك لا موفيز ايدوكاسيون، داك لا موفيز ديكوفيرت دو سوا، بزاف د الحاجات اون دي ريزون. دونك اون فان دو كونت حنا المجتمع اللي كيجلس يعيب في هذوك الناس اللي عندهم هذاك المشكل، راه هما الوالا اللي اي سون كوبابل من لو فات اللي داك الناس عندهم داك المشكل. علاش؟ لان باقيين في 2022 لا هذاك تابو، لا هذاك. انا صديق وقعت لي بارابور ميم لو سوجي، جايو دي زامي اللي ولا شدكتينا تهضر على هاد المواضيع. هاد المواضيع انا كنهضر عليهم باش نفيد الناس، لان اذا انا بقيت بداك ليدي وانت دكتور بقيتي بداك ليدي واخر الناس اللي ما عندهمش مع من يهضروا، اللي ما عندهمش لي مويان يعرفوا، نهار اللي تحط في هذيك لا سيتوياسيون غنخليو شي حد يضحك عليها، غنخليو شي حد يدير لها فلوسها، شي حد يشلض لها داتا يعمل بها ما بغى. اذا انا في ما كونسيونس ان طونك بروفيسيونيل دو لا سونتي ما نقدرش نتقبلها، وكنحسبها كان هذيك مسؤوليه عليا، لان مجرد اخترت واحد المهنه اللي عندها علاقه مع الصحه وعندها علاقه مع تو سكي البيانات فيزيك و مونتال ديال الناس، اذا هذيك مسؤوليه ديالي. دونك باياش نقدروا صديق ابار سا كيسكون بو فير، ولا بالنسبه لي لك شكون اللي خصهم ابار بيان سور لي بارون. مي نورمالمون كنظن حتى الاطباء ملي كتجي عندهم مثلا واحد البنت اون بلان ادوليسونس ولا واحد الولد اون بلان ادوليسونس، il devrait يطلبوا مثلا الوالدين ان مومون باش يهضروا مع هذاك لادوليسون ابار، ونيت باش يفتحوا له عينه من الخطوره اللي كاينه، من لو فيت اللي دابا يفا ديكوفرير واحد الحاجات. ها هو الطريق اللي مزيانه، ها هي الطريق اللي قبيحه، رد بالك من هذه وما تردش بالك من هذه. دونك اذا حنا اللي كبار ما نعملوش داكشي اكي اون فالو ليسي. متفق معك. هو من الاشياء اللي كنتمناو خصوصا يعني الجمعيه اللي غد قريبا ان شاء الله باذن الله، واول حاجه كنتمناو يعني رساله ان على الاقل يبدا موديول سيكسولوجي سامبل كليه الطب كلهم ديال المغرب. لا يعقل لا يعقل ان لحد الان من يومنا الحاضر ان في 6 كليه ديال الطب اللي عندنا في المغرب كفاءات كبيره الحمد لله الاساتذه ديالنا اللي عندنا الله يجازيهم بخير، انه على الاقل يدار ان موديول ليورولوجي مثلا المسالك البوليه او جينيكولوجي، نديروا الفاجينيزم التشنج اون جينيكولوجي، ما نديروش فيه امتحان، ما نحطوش فيه امتحان، وانما غادي يكون فورماسيون تكون على الاقل يعني على الاقل يفهمون، لان الاطباء بزاف كذلك كيلقاو
يعني التكوين ديالنا كنا حنا الاطباء ما يمكنليش انني نلم كل حاجه كطبيب ديال النساء والتوليد، ما يمكنليش نفهم الاشياء ديال الجلد بطبيعه الحال، فكل اختصاص اختصاص. ولكن يمكننا في لي موديول ديالنا في السينكيام اني ديالنا على الاقل يكون التشنج المهبلي والقذف السريع والفشل الجنسي ومشاكل الرضاعه ديال الزوجين على الاقل ولو واحد الملمحه طفيفه، يعني واحد النظره طفيفه على الاقل باش تاخذوا اون باز، وان ذلك الطالبه او الطالب ديال التطبيب ديال الطب العادي انه يلاه كيتكون انه يعرف بان الوقت حنا غادي يجي حاله ديال التشنج مالو. او قذف سريع، او بحال اليوم جاني واحد السيد من اسبانيا ومتبع القذف السريع وعطاوه لي زونتي ديبريسور مزيان، لكن ماشي هي الديريه ديالهم، كيتعطاو 25% 25% اللي كنديروا الترويض كنعطيهم انا شخصيا، انما بور با بلوس بور دوني واحد لو ريلاشمون ديال الحوض. ولكن اذا المساله ديال عطينا الراجل اكثر اون فافوار ان ايفي كونترير ا لون تيرم. متفق معك، لا كيعطي اكثريه تبارك الله عليك، مع كور تيرم كيعطي ابخي دو موا، كيعطي لا برولاكتين كطلع وكيعطي الفشل الجنسي معقد. اكزاكتومون. لو كنعطيو لاديكسيون واحد البرودوي، اذا لا في هذه الحاله ما معنى هذه الهضره اننا خصنا ضروري ان على الاقل تكوين ديال الاطباء هما الاولى. ثانيا ان الاطباء ديال النساء كلهم خصهم يبعدوا على العمليه قطعا جزما لازم. حيت يعني اوتوماتيكمون كان كينوضوا كذاب، لا اوتوماتيك. كانوا كيديروها من قبل بنيه حسنه، لان ما كاينش موديل دو سيكسولوجي. وعلاش كانوا كيديروها؟ حيت كان لو فوباجينيزم عند بعض العيالات اللي الراجل اللي خايف كيقول ما وقع عندها والو، وفعلا تيوقع علاج. ولكن شحال حالات نادره في كنشوفوا 90% ديال الحالات ديال النواه اللي غتعذب وتتاقلم على كل، وغادي تتاقلم على واحد المراره وعلى واحد العذاب وواحد الحياه سوداء مداهمه كالحه. اذا لا يعقل على كل حال. وثالثا خص يعني كما درت واحد البريزونطاسيون في هذا ام ولا الاخوين، خص اننا حنا عندنا علاقه مع لا فيديليزاسيون ولا لا بروموسيون ولا شي حاجه، عندنا مهمه هادشي عملنا امام لله في الله. سبيل الله. لا اللي اخلاقيا عرفتنا لا اخلاقيا لا سونسيبيليزاسيون. فوالا لا سونسيبيليزاسيون، اننا على الاقل يكونوا بحال هذه الجلسه مشكوره انك خديتي هذه البادره، انك خديتي من الوقت ديالك، شنو الوقت ديالي اللي مثلا حتى الاخوات والاخوان اللي متبعينا الله يجازيهم بخير فهم خدوا من الوقت ديالهم، لان خصنا كلنا نتعاونوا. فالوقت ديالك ثمين، ولكن قلتي ان الوقت ديالي غيكون ثمين احسن لو وصلت واحد الرساله فيها الخير فيها المحبه. لان شحال من نواه زوجيه تقدر تسمع هذا اللايف او واحد اللايف واحد اخر ولا هذا والدواء وتعافى. فما يمكنش الانسان يبقى عايش مسكين معذب وعايش سميتو. واخيرا كما قلتي المدرسه مهمه، والاباء او ما قلتش لان الوقت ما يسمحناش بزاف، او المشاكل ديال لا بروميير ميناج الحيضه الاولى من قبل انا كنعقل كنهزوا النساء في العماريه وكيحنيو لها وكيزغطوا لها وكيفرحوا لها باش كيفلاشيو سميتو. وحاجه ما قلتهاش في الاسباب لان الوقت ما بغيناش ندخلوا بزاف، هناك سبب كنصح الامهات والاباء الله يجازيكم بخير، ما تاديوش وليداتكم اكان وليد او بنيته اللي كيبديو بيبي فليب في حوايجهم وكيتيدوا في الفرح. كفى راه مساله يعني كنقولها انا بالنسبه لي سي كريمينال ولو نيتهم حسنه. علاش؟ لان الوليد غيطلع معقد والبنت كذلك وتبقى تزير. ومن الاسباب الكثيره ديال التشنج المهبلي اللا ارادي ديال الانيوريزي نوكتورن اللي انا حضرت واحد المره وانا صغير كنشوف الام كضرب ولدها متقلبه. ولا لا علاش هذه كثير هادشي كاين ومازال دكتوره مازال، لان كنشوف كما قلت في كان عندي المهم واحد الجلسه طفيفه في ميد راديو، قلت للاخت سناء مشكوره، قلت لها عندي دابا حاليا 212 حاله ديال التشنج المهبلي في 5 سنين، بغض النظر فين قلت في العيون في الصحراء هذو ما حسبتهمش، وغض النظر الحالات اللي عندي في هاد الشهور هذو، يعني 212 حاله عياده مركز واحد ديال التطبيب الجنسي. شحال من نواه زوجيه حنا وكيجيو عندنا دابا وساعه عرفتي كيجيو باقيين بالحنه ديالهم، كتقول لك انا اتزوجت كونستامون وانا سوني با صدير ماشي خدمتي. وشحال د المرات كنهضر معاها هي وكنحاول نفسر لها ومن بعد كنقول لها بلاتي وكنمشي نهضر مع الزوج ديالها لان كتجبر هو بالعكس ما كيفهمش وبالنسبه لي لو خصو يفورسي وكنجبر راسي كنعمل واحد الخدمه اللي ماشي ديالي مي باسكو لو طون تمشي تشوف الطبيب خصني نقول له هو راه بلاتي راه لي شوز سا سباس با كوم سا سي با هكذا اللي خصك هو مفهوم. انا ما ندافعش على الرجال كيتصدموا مدام الله يحفظك السر، الرجال كيتصدموا لانهم هما كيتمسوا بالذكوره ديالهم، انه ماشي راجل بحال الرجال، انه ني با كابابل سي ان انكابابل بالنسبه له.
يعني ماشي بغى يفورسي عليها ويدير ويدير ويدير. لا، انا كنشوف حالات كثيره دابا. عندي حالات هاد الايام كنديروا تطبيب، باش نعم. هاد الايام عندي جوج حالات رجال كيقولوا لي وشحال بحالها دكتور حالتي شحال مازال من حصه. انا على حسب الحالات كنديروا من 5 حتى 10 باش ما نفورسيوش على الشعور ديالها. سي با نسبري بيكونيير، سي نسبري بالي بروغريسيف. بيان كنقول سور. له انا شمال، تيقول لي الصراحه والله راني خايف. علاش راك خايف؟ يمكن ما نقدرش. هذه 50 حنا مزوجين او 7 سنين. انا بصراحه دابا شحال ما كندير حصص كيقربوا يتسالى وانا قادر نخلعها. اش خوفان. كندير الرجال دائما؟ كندير لهم تشخيص هو الاول، وكندير جوج جلسات تكوينيه حوضيه استباقيه بالادويه ديالها وبالتشاور وبالتفاهم بور ديميني لامباكت نيجاتيف على الانكونسيون، باش نقلوا هذا الضغط يعني يعني الاسود على الشعور. فكنعاود مره اخرى، الوقت اللي كنبغيو نداويو اي واحد بغى يداوي مثلا او دار الشريطه في هذاك البيكار، احنا خصنا نداويو الرجل والمراه والنواه. وما نساوش حاجه كنساوها، راه ماشي هي العلاج غادي يوقع ويدخل بها. لا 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 لا، هذا خطا، هذا خطا. المشكله هي تتاقلم على نشوه جنسيه سطحيه بمراره وبواحد النوع ديال النفور، وخصنا نعرفوا انها سوف تتاقلم وكتاثر على الشعور ديالها. خصنا نعم. بعد ما يدخل بها الزوج ديالها كنشوفوه من بعد وكنشوفوا كيفاش العلاقه غاديه. الا كانت العلاقه قبطات المسار ديالها، ان الراجل ما عندوش قذف سريع معقد، وان كذلك هي مثلا توصل، لان حنا العلاقه الجنسيه خصها تكون كامله، نعم. فماشي انه يكون، فهي حياه، معلوم. حياه، حياه للرجل وللمراه. فالوقت الا شفنا بان هو دخل بها ولكن ما كتحس حتى بشي حاجه، كتولي كتقول لي هاك كتولي توصل حالتي انا وليت مونيكا، ولكن اش غادي ندير دكتور حاتم؟ ففي هذه الحاله كنديروا لها حصص ترويضيه خاصه، لان عندها مشكل، يعني بروبليم اورغازميك، مشكل ديال معلوم. النشوه ديالها، او عندها ان بلوكاج، سمحي لي، ديال الرغبه. تولي عندها اه. الرغبه يعني ما كايناش، انها كتنعسي باش ديك خاطر راجلها، كتمثل اكثر، ولكن في كتسالوا العلاقه وتجلس واحد البلايصه كتبقى تبكي بوحدها. يعني ما فهماش وقع لها، الحياه طرشاتها، المجتمع طرشها، الطبيب يعني ما فهمهاش وطرشها كذلك، يعني وما مشاتش يعني عند طبيب ودقق او ما وجهناهاش. فلهذا النصيحه اللي كنقولوا لكل عمل عمل ولكل مقام مقام. فما اكزاكتومون. يمكنليش انا نوصل المكانه ديال الصيدلي او الصيدليه نظرا للكفاءه. اولا تنقول الاصدقاء ديالي في الشربات كنبقى تقول لهم بازلكم وزاد دي فارماسيان، حاجه الحفاظه. هذاك الشيء قال يعني كنقول لكم ديك الفارماسي، انا والله ما نكمل، نقول ربي يعطيكم الصبر، كانوا بزاف لان لا ميدسين شيمي كيقول اورغانيك، لنا غزلكم وي سي. فوالا لا شيمي اورغانيك لا شيمي، وي. المهم ميدان عظيم وجميل، ولكن خاص اللي ربي يمكنوا فيه. فما يمكنليش ان ندخل على ميدان لا افقه فيه شيئا. فكذلك في اي ميدان، انا شفت بنات داروا يعني شرطوا لهم يعني فامليات اه. قابلات، اه. يعني هذا الشيء ما خصوش يبقى، او جراح ما عنده حتى علاقه مع العيالات. فهذا الشيء كفى، كفى من هذه الهستيريا وهذا التغطرس، لانها السيده هي فتحت في الاخر العائله كدور فيها. انا درت واحد لاكابسول في يوتيوب وضحت هادشي ببساطه، كدور فيها العائله، ابنتي ابنتي فسحنا لك ودرنا لك وراجلك خسر عليك والله يجزيه بخير وعاونتك العائله، او هي خسرت على راسها. واش هاد البلانه لا بنتي؟ واش باغي الحلا واش بغيتي؟ تفصيلي السيده كدوز واحد الحاله بعد ما ما كيحس اكتئابيه، بها حتى واحد. حتى شي واحد، والمجتمع ما كيرحمهاش، وكاين حالات اكتئاب خطيره باش مالو. نوضحوا في هذا انتحار. رساله تماما. فالرساله اللي كنوصلوا يعني كنوصلوها يعني في هذا اللايف وهذه اللبنه الطيبه مشكوره دكتوره، مرحبا. فهو مرحبا. كفى كفى لكل واحد يدير العمل ديالو، ونخلصوا في العمل ديالنا، وكل انسان الزمناه طائره في عنقه، صدق الله العظيم. كل شيء غيتحسب العمل ديالو، فنخلصوا في العمل ديالنا. والحاجه اللي ما نعرفهاش انا نصيفط لوحده اخرى او لوحده اخرى اللي هذيك كيفهم فيها. هي واحد الحاجه اللي ما كتبغيش تقبل لي. انا ما عنديش نهائيا مشكل كيجي عندي شي حد كنقول له اسمح لي ما نقدرش نقيسك، هاد الحاجه هذه ماشي ديالي. علاش عندنا اون دو مان اكسبتو بلي ما عرفناش شي حاجه؟ ما يمكنش يكون كفهم في كل شيء. واحد الحاجه اللي ماشي ديالي انا نفضل نصيفط عند حد اخر ونسمع الله يرحم والديك، ولا ما نقدرش نمد يدي. دونك واحد الحاجه ما كنعرفوهاش ما نقيسوهاش. علاش مجرد حيت انا طبيب وصيفط لك شي حد؟ دايوغ ما كرهتش نيت نشاور معك واحد الحاجه اللي ال سو ريبيت بزاف بارابور بريسيزيمون لهاد لي بروبليم دو فاجينيزم. واحد الحاجه اللي ما كنفهمهاش ان طونك فارماسيان، سي كو كيجيوني لي زوردونونس اي اوتوماتيكمون
مغنيسيوم. مغنيسيوم ما عمره واخا يكون اللي كان من غير اذا دابا كاين شي ايتود اتخرج البارح غادي يعطي لك ان ايفي سور بلاس. لو مغنيسيوم الى ان ايفي اكومولاتيف. غيزون علاش ملي كنعطيو مغنيسيوم كنقولوا خذ مينيموم شهرين. كيفاش ان واحد السيده ماجك باقا عروسه وغتعطي لها كوم غولاكسون لو مغنيسيوم، شنو غيعمل لها؟ وهذه ما كنهضرش على وحده، هذه راه سي غنقول لك سون زيكزاجيري واحد 60% ديال لي زوردونونس كيجيو مكتوب فيهم مغنيسيوم. بوغ موا المغنيسيوم سي الماء الصغارت في ديك في ان كا باغي. تقدر تعطيه لها كوم تريتمون دو باز، خليه لها الي ستريسي، عطيه لها 2 3 موا دو مغنيسيوم اوكي. مي في ديك الساعه هذيك لو مغنيسيوم نو فا با ريزودر لو بروبليم. دونك كتسرده، كتقرا، كتجبر المغنيسيوم، كتجبر شي جيل لوبريفيون شي هذاك وكيسردوها، وخصك تمشي وتصبر. اي سي سا كتجي عندي السيده انا من عند الطبيب كتقول لي هاد الهضره، لا قال لي نعمل هذه، ولا باغ اكزومبل دي كا دو املا، عمل املا واساي دافوار دي رابور. دونك finalement l'important c'est que فحال اللي كتقول فحال صافي سيرفيس يفو بوانتي سا دوا سباسي كوم سا والله يجيب سهله وتيسير. نو هذه راه واحد الحياه الزوجيه اللي خصها تدوم. بي ابري ليستوار ديال كومون ديال لا كومونيكاسيون اللي ما كايناش. اي دايوغ واحد السيده سولت دابا عاد بارابور قالت لك لي رابور دولورو، لي رابور اللي سي بوسيبل دافوار لو رابور مي كون ا توجور دي رابور دولورو. تماما. هو يمكننا هذه مشكوره الاخت اللي عطاتك هذا السؤال، انا ما بغيتش نتفرعوا بزاف مي نجاوبوها. هناك بعض الحالات اللي دات عمليه جراحيه وقدر الرجل يدخل بها فعلا بصعوبه واحد موفي الاشهر، سيكاتريزاسيون، فعلا سيكاتريزاسيون كوغنيتيف ايموسيونيل، وكتبقى السيده في الالم ديالها. يعني الالم ماشي ديال البكار، الالم لا البكار ديال الالياف، كتبقى عندها الام مزمنه ناتجه على ان التطبيب كان هي في الجراحه وما تخليناش بغض النظر للشعور، وحتى الجراحه داوات واحد المساله بسيطه. اش كيوقع؟ يمكن تبقى العلاقه فعلا بصعوبه واحد العذاب، يعني on peut pas dire un viol mais un pseudo اغتصاب داخلي للمراه اللي مسكينه ما عرفاش واقع لها. اولا لا مشاعر جنسيه، عذاب، الام مزمنه معقده، وبصفه عامه الحاله كتوصل للطلاق. بصفه عامه الطلاق علاش؟ لان لا يدخل بها وهي كتنفر واحد نهائيا الكرهانيه تانستالات شموليا داخل. نهائيا الحال كشمول. لكن بغيت نزيد واحد المساله مهمه الى سمحتي يا دكتوره مرحبا دكتور والمستمعات تفضل. والمستمعين الكرام يعني متبعين هذا اللايف، هو ان باش نفهموا علاش ما خصناش حنا يعني ناخذوا حنا بيدينا كاطباء ماشي ديال التطبيب الجنسي هاد السيدات. لماذا؟ لان التشنج فيه جوج انواع. هناك التشنج كما وضحته في واحد الكبسول تشنج مرضي، يعني هذا المرض الشمولي ديال الفتاه هو السبب، هو اولي. دونك سي كيك شوز دو انيسيال، فاجينيزم انيسيال حقيقي بريمير. هذا تيكون ناتج عن الاسباب اللي قلنا، الاب مغطرس او الام واعره وكتصاب خاضها وعلى سميتو، او الام كضربها او الاب كيضربها على بيبي في الليل او في القيس او غير ذلك. هذا التشنج المرضي اللي حنا كنتبعوا فعلا، وعندنا حالات كثيره كما قلت لك يعني في 212 حاله، لكن ما ديتش على حالات الفيض يعني. وكاين تشنج يعني ما هو الا غصن في شجر، وهذا الشجر هو مرض اما نفسي اما تواصلي عفوا اما تكويني، وتيكون داخل واحد لو سيندروم او واحد لا مالادي، واحد المرض. ولكن ذلك التشنج داخل واحد الفوبيا كبيره، والتشنج ما هو الا قسم الفوبيا. الحاله ما نقدرش انا نتبعها، كنتبعها فعلا ولكن بالتواصل مع الطبيب النفساني، فهو كيتبع الفوبيا الشموليه. وبعد ما كيشوف بان دار لها حصص يعني مقننه، يعني انه كيقلل الضغط النفسي ديال الخوف والهلع اللي عندها ديسونسيبيليزاسيون. تما في هذه الحاله كتجي المرحله ديالي كطبيب ديال التطبيب الجنسي وعاد كنتبعها. وعندي حاله اللي الطبيب النفساني دار، مثلا عندي بحالات ما كايناش حاله من الحالات ان الطبيب النفساني دار شي 20 حصه معها فعلا لابد خصهم لا ثيرابي كومبورتمونتال كوغنيتيف. وكذلك انا من بعد جديت عندها واحد الحصص 10 حصص ودابا دخل فيها الزوج ديالها. ولكن كون مشيت انا كطبيب ديال التطبيب الجنسي او اي طبيب ديال التطبيب الجنسي وبغينا نديروا الطرق ديالنا، غادي هي نكبسوا الاشياء وغادي نقصوا. ما معنى هذا؟ حتى الطبيب ديال الجنس
عنده حدود، والوقت اللي يشوف راسه بأن هذه الحالة ديال التشنج المهبلي المعقد الناتجة على مرض ديال الهلع الشامل، وأن التشنج ما هو إلا واحد الورقة واحد الغصن، هنا يفو سافوار ديليغي. هنا كنصيفطوا الطبيب مخابرات تبارك الله عند الاطباء النفسيين في المغرب، عندنا اطباء كفاءه كبيره غادي يتبعها، غنتواصلوا انا وياه. سي ان ترافاي ديكيب، يعني هذا عمل شمولي. نعقل فيك سنه في بوردو انا ما كنتش كنهتم بالتطبيب الجنسي، وكنت كندير تطبيب ديال النساء والولدان، وكنا كنديروا جلسات ديال الجنس واحد المرحله بس. اطلع هاد السيده عندها تشنج، جي الطبيب النفساني، الطبيب السلوكي، والطبيب ديال العيادات، والطبيب ديال العائله لو فامي، ولو كونساي كونجوغال. شحال الحماق عندنا في فرنسا، والله الا بدا قلتها مع الايام فهمت لماذا فهمتيش؟ ترافاي ليكيب. ولكن بغيت نقول لك واحد المساله، لا سمحتي، شحال مازال هذا الوقت؟ لا بغيت نكمل، مازال لي الوقت ولا ما بقاليش؟ مازال شحال الوقت، مازال؟ مازال لك واخا الوقت مرحبا. ايوا صافي ماشي مشكل. لا غير فكرتيني في المغنيسيوم، الا سمحتي واحد الانكدوت غنقولها ليك وي. وللمستمعات. اولا كنشكر الزوجه ديالي الشكر الجزيل لان هي كانت السبب اولا انني درت التطبيب الجنسي. ولماذا؟ كنت في العيون، دوزنا شي 15 سنه في العيون، وكنحيي الناس ديال العيون والكاسئين العيون لا، وقال لي والداخله. نسلم عليك دكتور الساوي، راه كنتو مع بعضكم تما، اكد عليا سلم عليك. والله يا ودي، ونعم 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 كذلك ونعم. على كل حال، فكنت واحد النهار تعرف الخدمه ديال العيادات، راك عارفه الولده والفتيق. المهم واحد النهار كانت عندي العمل شويه شويه كثير، ومشيت نتغدى مع الخمسه د العشيه. فقالت الزوجه ديالي عرفتي شنو وقع لي اليوم؟ واحد السيده دخلت عندي وجلسات، ومع كان الناس كيتسناو، وكان المهم كان هذا الشيء ولا. المهم بدات تبكي تبكي، تنقول لها السيده كتبكي. عيط لي زاسيستونت، كانوا عندي ثلاثه بهذاك الوقت، قلت لهم ياك ما جبتوا لا شي حاجه. وهي من المنطقه، مرة طيبه وزعما نعم. طيبه، وبقات تبكي. الانسان يمكن تعداو عليها. انا كنقول شوف، انا في هذه المنطقه كيبغيو لي، خصني باغي لي مشاكل، زعما كنقول هكذا. الناس طيبين والله، ما رايت الا طيبا في هذيك المنطقه ديال لا لا، الحمد المنطقه لله. كنحييهم، الحمد لله. المنطقه المغربيه اللي كنحيوها وكنبغيوها ونموتوا عليها. ايربان ايربان ما يهمناش. هي هذيك السيده كلمه كتبكي، لا خليتها تبكي. ما قالت لي شو هذا دكتور حكي عندها مشكل في الصراحه. الخلاصه عندها مشكل ديالها، مشكل في النشوه مع الزوج ديالها، مزوجه 5 سنوات معذبه، وسمعت العيالات في الحمام كيهضروا، وقالوا شي هضره اللي هي تعقدات، وجات تبكي عمرها ما تقول. عرفت. نقول انا، نقول لها كيسكي مي راكونت، واش كتحاول هاد السيده؟ واش عباد الله عمليات ولا عصام ولا الناس كيتسناو هذا باش تعاود المشاكل الجنسيه ديالها؟ واش كتبلع عليا السيده؟ عطيتها المغنيسيوم. اش نقول لك، هادشي كله المغنيسيوم. مشيت من الغدا، قالت الزوجه قالت لها شنو اللي كنعاودك كيف شنو كان ذلك السبب انني درت التطبيب الجنسي. ماشي من بالك دكتور، كان السبب هي ديك. قلت لها شو وقع لي؟ قالت لي اش درتي؟ فوالا قالت لي حشومه عليك، شديتي عليها، عطيتيها المغنيسيوم وكنصيفطها. قلت لها ما كاينش بقى، قال لي وما راكش ماشي شغالك. صيفطها للدار البيضاء. كانت الدكتوره المخضرمه والصديقه ديالنا الدكتوره شباش اللي كنحييها في هذه الجلسه، اللي كنطلع عليها كطبيبه يعني موثوق منها وعندها كفاءه كبيره وكنشكرها. فقالت لي صيفطها لها، او صيفطها للدكتور على كل حال منصور، او صيفطها لابو طيب. هناك اطباء المهم ما في الدار تعطيهاش البيضاء. انا مغنيسيوم. ما وبقى فيا الحال، ودازت الايام سمعت لها بعض المشاكل. يعني الحمد لله بقات في حياتها، بمشاكل تعقدات الاشياء وسمعتها. ويمكن نقول لك انا واحد النوع ديال السبب ولو قولوا بسيط، ولكن لا تهني بالقليل فان الجبال من الحصى. فبقى في قوني دي غموغ، اثرت بزاف. فجعلني انني نمشي ندير في السبيسياليتي ديال لوندغولوجيا الاولى، قلت غادا نفهم الراجل مزيان هو الاول. وعاد درت التكوين يعني في باريس الدار البيضاء، تكوين جنسي اللي جعلني. وكنشكر لان التكوين ديالي كان في الدار البيضاء، ولكن لي زاتولي كانوا في باريس وكانوا في فرنسا وكانوا ما كايناش. على كل حال فبلادنا تبارك الله عندها كفاءات وعندها قاعده صلبه الحمد لله. خصنا نحبوا حنا نديروا ونوصلوا، وتكون عندنا اراده، وتكون عندنا على كل حال. فدازت الايام والايام، بديت كندير التطبيب الجنسي في العيون، وكان اقبال عليه كثير على كل حال الحمد في لله. المشاكل. فمن بعد كما وعد الزوجه ندخل بحال الفاس لان عندها التكوين ديالها. فدخلت الفاس وليت كندير دابا الا التطبيب الجنسي والتطبيب ديال المشاكل ديال العقم. ما يمكنناش دكتوراه نولدوا ونديروا سيزاريان ونديروا عمليه منظاريه ونديروا تطبيب الجنسي، ما يمكنناش. سو ني با بوسيبل. اي ميم اون فارماسي تطبيب لوفيسين ديالكم راه عندكم دي فارماسيان كي فون واحد مساله معينه. هذه قلتها بين قوسين، لماذا اصبحت طبيبا في التطبيب الجنسي؟
تفضلي يا دكتور، تفضلي. بالعكس انا متفقه معك في اللي كتقول كله. ودايوغ ليدي د هادشي كله سي بريسيزيمون نحاولوا نقولوا للناس راه ماشي بوحدكم، راه كاين ناس. ولكن انا اللي بغيت نسولك مثلا ملي يكونوا في واحد لافيل اللي ما فيهاش طبيب جنسي، ملي يوقع هذا المشكل عند من يمكن لا تمشي؟ لان ما كاينش طبيب جنسي في البلايص كاملين اي سو ني با فاسيل دو بوفوار سو ديبلاسي. دونك جينيرالمون دكتورة، اول ميساج اللي خصو تمشيو عنده اول باردون ميدسان. دكتوراه، احنا بغض النظر احنا ما ندوي على اشاره، احنا ندوي لا بيناتنا معلوم، حنا ما كنقولوش كطبيبه. فلان لا فلاني، لا لا حنا لا، كنهضروا على سبيسياليتي. الناس جو عندنا هنا او بعض المراكز اخرى في الدار البيضاء جو من قطر، جو من نعم. الامارات السعوديه، من الغابون، ايطاليا. هذا كل اذا واحد خصو الانسان يديبلاصا على الراشديه المصلحه او ديالو. من الداخله او من هذا، لا بالعكس، هذه شوف للضروره احكام. نعم. اسمحي لي، الا كان طبيب يعني وكيدير التطبيب الجنسي وعنده المسائل ديالو في واحد المدينه وكاين سميتو، الحمد لله طبيب. نعاود ناكدها مره اخرى، راه ما يمكنناش نكونوا طبيب ديال الجنس ونديروا ندوزوا هنايا وندوز ما مثلا يمكنش، ندوزوا على ما تعمل المعده حتى وندوزوا حاجه على هذه. مزيان. لا، او ما يمكنش. خص شوف، خص يعني بحال دكتوره شباش او دكتور استاذ ابو كي طيب خص او تخصص. الى دكتور حاتمي، المهم دكاتره اللي كيديروا ذلك الميدان. علاش؟ باش لان المريض اللي عنده طبيب المشكل الجنسي، انا ما يمكنليش نبدا دكتوراه اكثر من 15 من نهار، مستحيل عليا، ما يمكنلكش تخدم مستحيل. مزيان، ما يمكنلكش. لا، لان كل واحد عنده الجلسه ديالو. من غير بيان سور لي كونسلطاسيون اونلاين اللي كندير يعني في بيان سور. النهار وحدهم هذوك، فما يمكنش ان وبالميعاد وخصوصا لان علاش الزوج اللي كيجي الراجل عنده مشكل جنسي كما كان او المراه راهم معذبين. وما نساوش ان التوازن النفساني الوجداني النواه الزوجيه 70% هو التوازن الجنسي. هو هذه اللي ما كيبغيوش الناس يفهموا باللي سي امبورطون في إذا أثر التوازن الجنسي اندثرت العائلة وانشقت العائلة، وإن كانت تأقلمت، ولكن مشاكل ولات يسولوا الغوات والديهم ما تفهموش علاش. لأن الراجل تولي مقلق منرفز، هي المرأة الكوكو ما كمينة كي همهاش. قلت لك قبيله. ضيفوا باش لا تطرطق. فعلا، إذا خصنا نوصلوا هذه الرسالة، هذه المهمة ديالنا، أن يعني ذلك التوازن البيئوي النفساني الداخلي للأزواج 70% العلاقة الجنسية الحميمية اللي عندها واحد القاعدة صلبة لا هشة ومندثرة. وفين يكون عنده مشكل كما قلتي عاد دابا وما كاينش واحد المدينة، سمحي لي يا الله يعطيك الصحة دكتورة، فالحمد لله يمكن يديبلاصا للدار البيضاء داكشي اللي او كاين الرباط او مدن زوجوا اخرى الجبال او واحد. طنجة على حسب اللي غادي يكون. ولكن ما بقاش انا نبقى نعدل انا هكذا لانني ما عنديش في المدينه. ماشي معقول على كل حال. واللي بغى العسل يصوى على النحل. دابا داكشي اللي خلاص كاين. دونك الواحد يدوا سو ديبلاسي باش يقلب على وحاجه اخرى. دايوغ اللي كاينه كاع في الدين ديالنا، واللي دايوغ كان عندي اون ايميسيون راديو نهار السبت وقلت كنقول لهم كنا كنتبعوا شحال الحاجات ديال الدين ديالنا، كان راه حنايا شحال المشاكل نزولوها. وهي لو فيت كنزيدو ناكدوا كل هاد المشاكل هادو كيوقعوا في البيت ما بين الزوج والزوجه، ما خصهمش يخرجوا من تما. هاد نعاود الحمد والعبد الله والعائشه والفاطمه نو. هذا على داكشي كيوقع المشكل وداكشي كتدخل العائله. يعني كاين واحد المشكل خصنا نعرفوا باللي يعني الانسان اللي خصك تجلس تهضر معاه على داك المشكل هو داك الزوج والزوجه ديالك، ماشي حد اخر. حيت نتوما بجوج اللي خصكم تجبروا الحل، وانتوما بجوج اللي خصكم تمشيو. اولا مثلا ملي كيكون مشكل وسيغمون اتكون كطرا كيكون مشكل ديالهم بجوج، وكتجبر مثلا السيده هي اللي كتجي عندك بحق راه الزوج كيرفض يجي هو يدوز الطبيب. وهذه كتوقع حتى في الانفيرتيليتي، كيقول لا مشيتي ندوز. لان عندنا في الثقافه ديالنا مجرد الراجل غيمشي يسول شي حاجه عندها علاقه على لا سيكسواليتي ديالو اوتوماتيكمون كينقص من الرجوله ديالو. اي ملي كتكون لافيرتيليتي كيكون مشكل خصهم يولدوا دوزوا شحال، خصها تمشي هي ودوز هي كلشي وما كتقول لا والو. واخا يكون داكشي فيه الحرق، واخا يكون اللي كان فيه، وحتى كيتسالى كلشي كيبقى لا كيسيون ديال واش هو عنده المشكله ولا لا. كتقول لك وانا غادي نشوف كيفاش نعمل باش نقنعو باش نجي. طوندي كو حتى هو خصو الدراري مي اوتوماتيكمون الراجل والطبيب صافي دير راه نقص منك كراجل. كاينه ولا لا دكتور؟ هادشي كاين. شوف، اولا بغيت نصيفط واحد التحيه كبيره للدكتوره سهام الصديقه ديالنا اللي دخلت معنا في اللايف. مرحبا. ميرسي بوكو دكتوره مخضرمه وكفاءه كبيره تبارك الله عليها. اذا سوسي دي، شوف الرجال دابا غير التجربه ديالي حاليا ضعيفه على كل حال.
بين 18 سنه في التطبيق تبارك الله الجنسي. عليك. الله يا دكتور آه، ضعيفه. لا تبارك مازال الله عليك. لا مازال كاع لا كنطرقوا الباب، لان لابد الانسان يستفاد ويقرا. فاللي بغيت نوضح بان حاليا، وانا كنفرح بزاف واحد، يعني المستوى اللي وصلوا البلاد ديالنا، لان شحال من الرجال دابا كيجيو عندي حالي، الحمد لله. شحال من رجل كيجي كيقول لي يا دكتور انا عندي مشكله، اولا ما عنديش ثقافه تكوينيه جنسيه، غندير حصه الاولى. او تيقول لي انا عندي قذف سريع، وانا كانت عندي علاقات عفى الله مثلا ما بغيت نتزوج، ما بغيتش نعذب هذه المراه، انا راني ديجا محتاج. او تيقول لي مثلا دكتور انا راني خايف. عندنا حالات كثيره، وهذه الحالات اكثر ديال الخوف تكونوا وللاسف توالفوا، يعني واحد الطرق ديال الافلام ديال الخلاعه، او تكون واحد الطرق ديال الاستمناء يعني مع الافلام الخلاعه، وتولي واحد النوع ديال الفشل الثانوي معقد، وتيجي تقول لك يعني ايدي موا لان باغي نتزوج ولكن فعلا خايف، فعلا نلقى مشاكل. اللهم الى الدواء والتباع. باش نوضح الحمد لله كلنا وناس كيدخلوا، كلنا وناس الحمد كيجيو لله. عندنا دابا حاليا عيالات والدين تبارك الله، الله يخليهم وليداتهم، وسعوا شويه او سعوا اكثر، فكيجيو كنديروا لهم التيست ديال المهبل ديالهم، اون ايتي لا بيديمتري، كنديروا دراسه ديال المهبل، كنشوفوا التنفس ديال الحوض ديالهم، كنشوفوا الالياف ديالهم، وكتعطيهم حصص تكوينيه جنسيه حوضيه باش انهم يردوا القوه ديال الحوض والتنفس من اجل واحد النشوه اكثر. معلوم. يعني اون ابيل سا لا ريدوكاسيون سيكسو كوربوريل بيديان. معنا لا الترويض بوحدو تبارك الله، الترويض المروضين ديالنا حاجه اخرى، ما كنتش على الحوض نو، كندوي يكون عندها مشكل جنسي، ما معنى كتجي تقلب من دكتور حالتي، انا عندي راجلي كنحماق عليه، باين وليداتي الله يخليه ليا، انا النواه ديالي عايشه بخير، ولكن هاد السنين الاخيره 3 وليدات ما بقيت نحس بوالو، وليت كنمثل معاه باش نديرو خاطرو، وكنشوف كنحس راسي معذبه، ويمكن يعيق بيا واحد النهار وماني معذبه. شنو المشكل ديالي؟ اذا كتكون السيده وسعوا الالياف ديالها وتاثروا لهذوك الالياف اللي كيديروا التشنج، هما الالياف اللي كيعطيو النشوه الجنسيه للمراه، فهذوك كيتخدموا بواحد الطريقه، فالعيالات ما كيديروش الترويض وللاسف اكثر معدوده. هذا هو للاسف كما قلتها في اون ايميسيون ديرنييرمون، اللي خص المراه اللي كتولد خصها لابد دير حصص ترويضيه بشرط ديرها عند كينيزيثيرابيوت، زائد ديرها شازال عندها في الدار معلوم. بطريقه اكتيف حقيقيه مدتها على الاقل سنه، مع المساك كدير دي زيكزارسيس، لان الكينيزيثيرابيوت كيعاونها 30% معلوم. حتى مشهور. كتعملوا في الدار سي دي موس كي دوا ترافايي، ما عاديش يتعادلوا بوحديتهم. لا للاسف نو، كيديروا لي سيونس وكيحبسوا، ومع القبض المزمن او مشاكل الحوض ديالها او مشاكل ديال الحال ديالها او الثقل او الوزن ديالها او ولدات ما عرفت شحال اش كيوليو الالياف كيترخاو، سي كيترخى نورمال. المهبل ديالها. اذا ما كتبقاش تحس حتى بحاجه وكيسبب هذا الشيء ارتخاء عند الرجل وفشل ومشاكل بيناتهم حتى الطلاق او الخيانه، لهذا تنقول لابد يكون عندنا مشكل جنسي كان عند المراه او كان عند الرجل، جوجهم لابنه في المجتمع، جوجهم كيكونوا تلك النواه المقدسه الزوجيه. عندي مشكل انا كرجل نداوي ونرضى وما نحشمش، وعندي مشكله مدام بالعكس انت، لانك انت حصن الزوج ديالك، معلوم. انت ان بيلي للزوج ديالك. فلا اذا كنتي نفسانيا ما مستعداش او جسمانيا وشابه، وتبقى ديما شابه على كل انسان على كل حال، معلوم. انت حياه، ولكن في كتوسع تولوا مشاكل وما كيتبقوش من مشاكل. اذا خلاصه الرجل والمراه يكون عندهم مشكل جنسي كما كان ماشي حشومه يدقوا، وكنحيي هذا المنبر بزاف ديال الناس العيون في الصحراء كانوا كيجيو عندي خصوصا دي ميليتير او دي فونكسيونير شباب، تيقول لي حيت تبعوا بيناتهم كندير دي جلسات، قلت له شنو المشكل ديالك؟ يقول لي ما عندي مشكل. نقول له اش دوز لا ودكتور حالتي انا الله ودرت ما درت ما عندي ما ندير، انا شاب، ولكن الا كنت مقيوس من ادمه الناس لا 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 لا، كيجي كيتقلب ويتشخص ويدير تحاليل، وانت وهذه سيتي هذا بليزير نضج، كوم سا. معلوم. هذا نضج، هذا نضج اون غون ماتوريتي. وي. في كيتقلب وكنداويوه كنبعدوا من المشاكل ديال الكون اللي كيتسدوا، مشاكل ديال الغروسيتيس قايتين، مشاكل ديال العقم عند المراه الناتجه عن الرجل. اذا لابد اننا ندوزوا على الاقل مره في العام على المشكل ديالنا كرجال حاليا، ولكن الا عندنا مشكل جنسي خصوصا المراه والرجل ماشي حشومه اننا ندوزوا. وهذه رساله من هذا اللايف ديال الدكتوره مشكوره اننا نوصلوها، بان الناس لابد اي مشكل ولو طفيف ولو بسيط يدوزوا، خصوصا كنأكد عليها اذا كان مشكل جنسي. تفضل يا دكتور. معلوم. انا وقيلا ما يمكنليش نقول ما احسن اللي قلت يا دكتور. عطيتي له ريزومي ديال كل شيء،
وكنتمنى ان شاء الله نعاودو نعملوا ان لايف بيانتو ensemble sur un sujet aussi de sensibilisation aussi important. و ان شاء très très الله. contente vraiment ما d'avoir partagé هذا المومون معاك باسكو تفسير تبارك الله عليك رائع وواضح، وكيف ما كنا باغيين داكشي بواحد الطريقه سهله ونوصلوا الميساج باللي حنا هنايا غير باش نعاونوا ونحاولوا نوضحوا الامور للناس ونقول لهم باللي واخا كيكونوا المشاكل راه ماشي بوحدهم، راه حنا دابا الحمد لله يعني الطب تقدم بواحد الدرجه كبيره، وبلي كاين بزاف ديال سبيسياليست بحال اللي قلتي كل مره كيتزادوا. دونك كيخص غير الواحد يعرف فين يدق الباب اللي يدق فيها، وهادشي ما فيهش حشومه. هادشي بحال اللي اذا خرجوا لك الحلاق مع تمشي لا فارماسي ولا راسك كيحرقك. دايوغ شحال من مرات انا كنقول ملي كتجي عندي تهضر شويه شني كنقول لها شوف هادشي اللي كتعاود لي وتقول لي راسي كيحرقني، بوغ مو سي لا ميم شوز. يعني نعم. خصهم يعرفوا باللي الطب راه كيشوف داكشي من ناحيه ديال كاين واحد الالم، كاين واحد المشكل خصنا نفكوه. دونك ما عمرنا ما نشوفوا لا في السيد ولا في السيده ناقص ولا لا هذا راه فيه مشكل، لا او كونترير المشكل اللي حنا اللي خصنا نعاونكم تماما تماما. اذا في الختام انا بعد اولا كنود مره اخرى انني نشكرك الشكر الجزيل انك فكرتي في هذه اللبنه الطيبه. شحال من وحده دابا كتسمعك عندها تشنج قديم كتلقاها كتبكي، هنا كتذكر الايام والذكريات والعادات. وغادي نختموا الجلسه ديالنا بتحيه لواحد السيده اللي تبعتها من الدار البيضاء، اللي جات عندي عندها 56 سنه وقالت لي يا دكتور، واحد السيده اكس قالت لي يا دكتور، بيان سور. يا دكتور انا تزوجت 3 المرات والتشنج المهبلي جعلني انني نطلق، ونظرا انها جميله تبارك الله الله يخليها للزوج ديالها، فهو الجمال جمال الروح، مي هي مالو. جميله وكيتبعوها بزاف الناس على ربا العائله وكيربوها، فكانت في الاخر كترضى في الامر الواقع. ولكن المشكل تشنج المره الثانيه، المره الثالثه جاتني مزوجه واحد علينا واحد سنوات، وجات جلسات عندي وبدات تبكي وقالت لي يا دكتور فعلا انا جاتني سي طمانينه. دونك انا توجور تنسمي لا مينوبوز سي الطمانينه ماشي سي دي اس الاسم مشمئز، لا كانت جاتني سي الطمانينه. وسي با لو جو ماشي السيده اللي قدرت تشرب العمل مات شي راجل انها تحمل، وانني ما حملت، واني ما نحش المشاعر ديال واحد التربيه كامراه كأم ودرت اللي عليا، ولكن قالت لي على الاقل واش يمكن لي انني كانسانه كوجدان كوجود انني نحس بما تشعر به المراه. اذا هنا كنحييوها فتبعت الحمد لله واستطاعت انها الدواء. فالحمد لله ديك عباده وكلا صبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. كنشكرك يا دكتوره الشكر الجزيل. شكرا ليك يا بارك دكتور، ميرسي بوكو، ا تري بيانتو، الله يكثر من الى تالك، بارك الله الملتقى فيك. ان شاء الله باذن ا الله. تري تبارك الله عليك. بيانتو. بسلامة دكتور، السلام شكرا. عليكم. سلام.